باش نبينوا للعالم ان الصحراء مغربيه وحتبقى مغربيه ورغم الانزلاقات اللفظيه اللي قام بها بانكيمون، المغرب دائما غيبقى عالي والمغرب دائما غيبقى عالي والصحراء غتبقى مغربيه وحنا وراء صاحب الجلاله وتحيه المغاربه كلهم من طنجه للقويره، صحراء مغربيه. غاني مرحبا بك. اهلا وسهلا، مرحبا ومرحبا بالجاليه المغربيه اللي قاتلنا برشلونه، وهذا شرف لي انني نكون في هذه الوقفه. هذا واجب ديال المواطن وماشي ديال الفنان. حنايا هنايا اي حاجه كتمس بالتراب ديال بلادنا ولا كتقيس طرف ولا شبر من بلادنا حنا نوقفوا عليها ونموتوا عليها. برافو، تبارك الله عليك. الا كيدل على شي حاجه كيدل على الوطنيه ديالنا وكيدل على القوه والعزيمه ديالنا اننا ما غاديش نسمحوا في شبر من التراب ديالنا. وعاش الملك وتحيا الصحراء مغربيه وتبقى مغربيه. شكرا شكرا. فانا جيت هنا مع بعض الزملاء غاني وصويلح لتقديم عرض فني للجاليه المغربيه، ان سبيكتاكل دومور، وتصادف القدوم ديالنا مع وقفه احتجاجيه اللي تتهتم بواحد القضيه اللي كنظن بانه اي مغربي فين ما كان في اي نقطه في العالم ما غاديش يتردد باش يوقف هو مع خوتو المغاربه ويندد بداك الشيء اللي قال بانكيمون، وباننا ما متفقينش وبانه الصحراء مغربيه والصحراء دائما غتبقى مغربيه. دونك حنا جينا هنا على قبل واحد سبيكتاكل دومور، ولكن ملي شفنا خوتنا المغاربه واقفين وتيعبروا على رايهم على غرار داك الشيء اللي داز في الرباط والمسيره المليونيه، فكان من الواجب ومن الضروري حتى حنا اننا نجيو ونوقفوا ونساندوهم. والحمد لله كيف ما لاحظتي راه كل شيء بواحد الحماس وبواحد الروح ديال الوطنيه عبر على الراي ديالو، وكنتمنى هذا الشيء يكون على غرار باقي الدول اللي في اوروبا. وانا الحمد لله. وتحيه للجاليه المغربيه في اسبانيا بصفه عامه وفي برشلونة بصفه خاصه، وكنحييهم على هذا روح التضامن. وكلنا احنا فداء الصحراء المغربيه، وفي اي بلاصه في العالم يعني كيف ما كيعرفوا جميع المغاربه نقدروا نمشيو ليها ملي كيتعلق الموقف بالصحراء المغربيه. خير دليل هو كيف ما قلت لك هاد التجمع وهاد كنحسوا براسنا وسط عائله. الحمد لله كل شيء متضامن، كل شيء متحد. هاد الشيء اللي كيفرحنا كمغاربه فين ما مشينا كنلقاو هاد الروح ديال تمغربيش كيف ما كيقولوا، وهاد الشيء كيزيد يفرحنا. وحنا كيف ما كتعرفوا جينا على قبل واحد الحفل فني، ميم اللي عرفنا كاين هاد التظاهره هنايا ما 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 قدتنا فرحه، يعني فرحنا بزاف ملي عرفنا ان المغاربه مجتمعين على قبل القضيه ديال الصحراء المغربيه، وجينا حنا باش نضامنوا ودائما الصحراء غتبقى مغربيه. الاخت انا جزائريه مغربيه وافتخر، والصحراء مغربيه 100%. الله سلم على هاد الاخوان اللي كانوا هنا مغاربه، وحنا من الصحراء، حنا من سيدي يفني، وكان هنا من اي كنت في المغرب، هما حاضرين هنايا معنا اليوم وحنا نشكرهم. والصحراء مغربيه. صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا أرض بلادي، أرضك سبعة حراء.